بص يا صديقي العزيز، عارف لما تبقى قاعد على الفيسبوك وفجأة بوست يجي قدامك إن هيفاء وهبي اتجوزت واحد اسمه روبرت؟ مش بس كده، ده في صور وفيديوهات وتحقيقات كمان. بس بعدين تلاقيها بنفسها طالعة وقالت اللي بيتقال ده كله كذب يا جماعة وافتراء، مفيش أي زواج والموضوع تشويه لحياة الناس. وهنا يجي السؤال المهم، ليه أصلا بنصدق الشائعات؟ وليه المخ براين بتاعنا بيبلع الكلام ده بكل سهولة؟ أولا المخ بيفكر بإيه وإزاي. المخ البشري عنده نظامين للتفكير حسب نظرية العالم دانيال كان معي. النظام الأول سيستم رقم 1 سريع تلقائي بيحب القصص الضربية وبيصدق بسرعة. النظام الثاني هم ببطء أو بيحلل ببطء وبيحتاج مجهود علشان يشتغل. فلما تشوف خبر عن زواج مفاجئ، النظام الأول بيقول لك يا دي مصيبة، معقول، أكيد حصل، أكيد. بس النظام الثاني بيكسل يفكر ومفيش وقت ومفيش طاقة، فنصدق ونسكت. تاني حاجة النظرية والإشاعة. علم الاجتماع بيقول إن الإشاعات بتنشر أكتر لما يكون في اهتمام عالي بالموضوع. تاني حاجة غموض حوالين الحقيقة. تالت حاجة نقص في المعلومة. وده بالضبط اللي بيحصل مع خبر هيفاء. الناس مهتمة بيها جدا، زائد مفيش تأكيد رسمي. الإشاعة بتجري زي النار في الحشا. إحنا ليه بنحب نصدق؟ في نظرية اسمها تأثير حقيقي وهمية، ودي بتقول كل ما تسمع إشاعة كتير تبدأ تصدقها حتى لو مش منطقية. يعني لو قالوا كتير هيفاء اتجوزت روبرت، دماغك هتبدأ تقول ما يمكن اتجوزت، صح. حاجة إيه العلاقة ده بحياتنا؟ الشائعات مش بس على المشاهير، دي ممكن تبوظ شغل علاقات سمعة الناس زي الأول، بل ممكن تخلق كوارث سياسية. في عام 1938 إذاعة أمريكية عملت برنامج خيالي عن غزو فضائي، الناس افتكرته حقيقي، فضلوا يجروا في الشوارع لأنهم صدقوا بدون تحقق. حصل مع هيفاء وهبي هو درس لينا كلنا، مش كل حاجة نقرأها أو نسمعها تبقى حقيقة. مش دايما نسأل نفسنا مين قال وإيه مصلحته، وهل في مصدر موثوق؟ يعني قبل ما تعمل شير لأي خبر استخدم دماغك مش بس صباعك، علشان ما تلاقيش نفسك بتساعد على نشر كذبة وانت مش واخد. يا صديقي العزيز، لما تشوف بوست يقول لك ان هيفاء وهبي اتجوزت راجل اسمه روبرت، قبل ما تصدق اسأل دماغك مش قلبك. ساعتها بس هتبقى عرفت الفرق بين الحقيقة والإشاعة. السلام عليكم.